سلامة، مرحبا بكم. شنو أحوالكم؟ تسمعوا فيا الأولاد؟ باهي، تسمعوا فيا؟ هزوا يديكم بربي. كان تسمعوا فيا هزوا يديكم ها؟ وي عسلامة، مرحبا مرحبا. وي وي عسلامة رحمة. باهي نرجس سليمي ويني نرجس؟ باهي on va commencer. أوكي باش نبداو حصتنا. مالا نبداو يلا باش نبداو بالإكزرسيس 1 كيما قلنا حصتنا اليوم باش تكون على المونو إبريديزم باش نعملوا دي إكزرسيس على المونو إبريديزم. بيان نبداو. هاي شكون يقرا لنا؟ باهي اللي بيحب يقرا يرفع يده بربي باش نحلوا الميكرو بتاعه. تسمعوا فيا ولا؟ قلت لي باش يقرا يرفع يده. الو وينكم؟ يظهر لي فما اشكاليه في الصوت. نعاود نسالكم تسمعوا فيا ولا؟ مبارك رحمه الميكرو متاعك تسمع فيا؟ تسمع فيا رحمه؟ تسمع فيا رحمه؟ حل الميكرو. لا جو كروا فما اشكاليه. باهي بربي كان تسمعوا فيا معطلة خلينا نشوف معطلة. مرة تسمع فيا؟ Bonjour madame, نسمع فيك. وي صباح الخير. خاطر صحابك نحل لهم الميكرو ما همش قاعدين يسمعوا فيا. باهي انت تسمع فيا اقعد معايا خلينا نشوف هذه مبارك رحمة. مبارك تسمع فيا ولا؟ حليت لك الميكرو حل الميكرو انت متاعك مبارك. بونجور مدام مين نسمع فيك؟ وي فوالا رحمة صباح الخير تو تسمع فيا اكزاكتومون. ماني نحب نتاكد ما نقعدش نحكي وحدي نحب نتاكد اللي انتم كل معايا. باهي واحده اخرى نرجس صباح الخير يا نرجس الميكرو تاعك نرجس. نرجس حل الميكرو يا نرجس انت حل الميكرو متاعك نرجس. فما اشكاليه مع نرجس. اوكي باهي ياسمين وينك ياسمين؟ ياسمين لؤي لؤي حل الميكرو يا لؤي. بونجور مدام صباح بخير. الخير. باهي شنو أحوالك؟ مرحبا. باهي بور لو مومون انتوما اللي عندكم ما عندكمش إشكالية في الميكرو متاعكم خاطر أنا بالنسبة للآخرين نحللهم في ياخذوا من بعض ما نعرفش يشوفوا المشكل من عندهم مش من عندي. باهي اون فا كومونسي يلا لؤي تبدا تقرانا لي لونسي. يلا لؤي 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 معطلة باهي المرة. اوكي يا مرة محل الميكرو متاعك. هاي يلا مرة نبداو ان شاء الله نبداو. نبداو عشوائي. Le, وي cro- le croisement de drosophiles femelles aux yeux réniformes en forme de اها rien avec des mâles aux yeux arrondis donnent les résultats suivants. وي 92 femelles aux yeux arrondis, 94 mâles aux yeux arrondis, 96 femelles aux yeux réniformes, 89 mâles aux yeux bas. باهي فوالا فوالا لي فوتو يوريونا لي فورم دي لا فورم دي يeux. دونك لا كيسيون اش قال لنا؟
Quelle conclusion? Quelle كملي مرة. quelle conclusion tirez-vous à partir de l'analyse de ce croisement? نكمل مدام. فوالا معناتها شي لازمنا نعملو مرة. اي لا سي بون معناتها شي لازمنا نعملو هنا. يلزمنا On doit نعمل analyser ce croisement. Voilà. On doit analyser ce croisement pour tirer des Des conclusions. Des conclusions. به احنا كيفاش سنسنا نخدموا الساعة يا مرام؟ دابور نكتبوا الكروزمون نتاعنا. كروزمون صار بين شكون وشكون؟ Des Femelle. drosophiles femelles aux yeux réuniformes et des drosophiles Voilà. Aux yeux réuniformes. arrondis. مال. باش ناخذ une feuille blanche ونكتب الكروزمون. قدامكم انتم لي نونسي نتاعكم. Oui, madame. خاطر انا باش ناخذ ورقة أخرى بيضاء وباش نكتب الكروزمون الساعة نتاعي. femelle aux yeux réuniformes. Donc باش نحطو exercice 1 هذايا. exercice 1. Donc les parents فاش يتمثلوا عنا drosophile femelle aux yeux réuniformes. Voilà من العلي عايش بنتي femelle aux yeux réuniformes. شكل الغام. croisé مع شكون؟ مع drosophile. arrondis. مع aux yeux arrondis. arrondis. عينيهم مدورين. اش عطانا هذايا؟ عطانا une descendance. une descendance. باش متكونة descendance تنجم تمل عليها 92 femelles aux yeux arrondis. femelle yeux arrondis. اي نسمع فيك. زيد 94 aux yeux arrondis. 94 mâles aux yeux arrondis. بعدهم yeux arrondis. اي 80 femelles aux yeux réuniformes. femelle yeux réuniformes. Et 89 mâles aux yeux bas. 89 mâles yeux bas. Voilà. bas. Les yeux sont bas. هذا تو الكروازمون تاعنا. هو واش طلب منا on doit interpréter. اش باش نقولوا في on doit analyser pour tirer des conclusions. اش باش نقولوا دابا في الواحد في باش نبداو في l'analyse. Les parents croisés diffèrent par quoi? Les parents croisés diffèrent par un seul caractère. Voilà, ça est. Les parents croisés, diffèrent par un seul caractère. Par un seul caractère héréditaire. اللي هو نذكروا صحيت. ديما نذكروا الكاركتير متاعنا. Entre guillemets, la forme des yeux. Des yeux. Donc, من هذا شو نقولوا؟ C'est un cas de Il s'agit صحيت. d'un cas de mono-hybridisme. De mono-hybridisme. شنو نجمو نستنتجوا آخر؟ في الأناليز شنو نجمو نقولوا آخر؟ À la F1, il y a l'apparition d'un nouveau phénotype. صحيت. Un nouveau phénotype non parental, intermédiaire entre apparaît chez les descendants. صحيت. Très bien. Donc, زاد شنو نكتبوا آخر؟ Un nouveau phénotype non parental مش كيما les parents. Les parents yeux réuniformes ou rond هكا ولا non parental شبيه apparaît chez les descendants. Chez les descendants. Si un nouveau phénotype non parental apparaît chez les descendants, شو معناتها؟ C'est un cas de monohybridisme avec codominance. صحيت. Voilà. وشنو النوفو phénotype اللي يظهر في الديسندانس؟ الباغ. احنا لا احنا لي بارون رينيفورم ومدورين ورون. دونك اللي هو لا فورم لا فورم دي يو باغ.
هذاك اللي يظهر جديد. اي مدام الفال معناتها هكا ولا الكاركتير وي فوالا لا فورم دي يeux باغ هذاك اللي يظهر في ال descendance. Donc c'est un cas دو مونو de codon. Voilà, تفهمنا فيه ما نعاودوش ميساج. C'est un cas de كودومينونس. codominance صحيت. puisque فما phénotype جديد ظهر معناتها فما codominance. معناه تو قلنا monohybridisme و codominance. اي Le caractère étudié. نتعدى شو مش نقولوا. Le caractère اللي يحب étudié. يتكلم يرفع يده هاني نشوف. Madame, نقولوا اللي le caractère étudié est contrôlé par un couple d'allèles. اي باش نقولوا هذيك صحيح. باهي باش نقولوها. باهي لكن اي باش نقولوها يا راه. لكن تو كي باش نخدموا بعديك في الانتربريتاسيون في لي جينوتيب باش نكتبوا لي جينوتيب ما نعرفوش اسكو يساجي دان جين اوتوزومال ولا لي او سكس. كيفاش نتعداو لهنا. شوفوا ديسوندونس كيف نية ديسوندونس. ديسوندونس كيف نية. مدام الكاركتير 92 femelles aux yeux arrondis. 94 mâles aux yeux arrondis. 96 femelles aux yeux réniformes. 89 mâles aux yeux barres. يعني مدام الكاركتير ايش معناتها؟ كان عند لي مال. اه؟ الكاركتير دو يو بار. اي الظهر كان عند لي مال. معناتها نجمو نحطو ايبوتيز اللي الجين اي. كيفاش ظهر كان عند لي مال؟ مدام الكاركتير بار. موجود. ليه مش نحكيو على الكاركتير فورم دي يو. La forme des yeux, barre, arrondi, réniforme, je بها. Existe s'exprime chez les mâles et chez les femelles. Je معناتها. معناتها lié au sexe. هكا ولا تسمع فيها؟ اي مدام. ما كنتش تسمع فيها. Mais je نقولوا la répartition phénotypique chez les descendants dépend du sexe. هكا ولا معناتها الكاركتير موجود chez les mâles et chez les femelles. La répartition phénotypique des descendants ولا chez les descendants شبيها dépend dépend du sexe. كي تقول répartition phénotypique dépend du sexe معناتها موجودة chez les mâles. le caractère موجود chez les mâles et chez les femelles. donc من هنا اش نقولوا il s'agit d'une hérédité liée au sexe. Voilà, d'une hérédité liée au sexe. لكن كي نقولوا liée au sexe نجمو يا Y ولا X. Oui, X ou Y. Voilà. باهي. كيفاش نخرجوا من الحكايه دي؟ Est-ce qu'on peut émettre des hypothèses? نجمو مادام نحطو des hypothèses. Non, c'est pas la paix. ما descendance نجمو ما descendance نجزمو. نعم. مادام هي كيشوفوا لي ريزولتا مادام كيشوفوا لي ريزولتا معناتها on peut conclure que معناتها الكاركتير جديد مظهر كان عند لي مال ما ينجمش يكون سكستريم شيء اكس. لا احنا شنو كاركتير جديد؟ احنا نحكيو على ان كاركتير هو لا فورم دي يو. فماش نعم هذاك النوفو فينوتيب. النوفو فينوتيب وي. مادام معناتها كيكا مادام النجم نستنتجوا اللي هو معناتها مادام هاكا معناتها لي ريزولتا الفينوتيب الجديد مظهر كان عند لي مال يعني. لا احنا le caractère le gène comment il se transmet le gène il se transmet avec codominance. Le gène se transmet avec codominance. الجين هذا موجود عند الكل عند الفيميل وعند المال. فهمت؟ قلنا lié au sexe متفاهمين فيها لكن est-ce que on va procéder par hypothèse باش نخدموا بالوحده ولا كيفاش؟
باهي شكون آخر يحب ياخذ الكلمة؟ تراه يقول شكون اللي يحب يتكلم يرفع يده، أني قاعدة نشوف في التابلو حتى حد ما هو رافع يده، ما حتى حد يحب ياخذ كلمة. باهي تبعوا معايا مالا. شوش قلنا؟ شوفوا لي مال في الديسندونس. مال شعنا مال aux yeux arrondis. قاعدين تتبعوا معايا؟ Oui, عنا madame. مال aux yeux arrondis وعنا مال aux yeux bas. باهي معناه leurs parents هكا ولا ماهوش كي لي بارون معناتها le gène est porté par شنو؟ par la partie spécifique à X. خاطر كان جا le gène est porté par Y. كان جا le gène est porté par Y. البارون كيف نولولاني؟ aux yeux arrondis. معناتها الاولاد لي مال كيفاش يطلعوا في الديسندونس؟ باش يطلعوا كلهم arrondi. متفاهمين ولا؟ on est d'accord ولا؟ تسمعوا فيا Oui, ولا؟ اي دونك puisque les mâles obtenus في descendance ما عندهمش des yeux arrondis هكا فما زاد des mâles aux yeux bas. اش معناتها؟ معناتها ماهوش porté par Y. le gène n'est pas porté par Y mais est porté par شنو؟ porté par la partie spécifique à X. خاطر كان جا porté par Y les yeux arrondis تاع البو تلقى الاولاد الكل des yeux arrondis. فهمت؟ معناتها الكاركتير تلقاه كاين عند الاولاد مي عند الذكور بلوتو مي هو لي مال في الديسوندونس ما عندهمش نفس الفينوتيب. دونك هذاك ياكد اللي هما ليي ا الجين ليي ا اكس. مالاش باش نقولوا لي ديسوندون مال mâles obtenus n'ont pas le même phénotype que leurs parents mâles. من هنا نجم نقولوا اللي le gène est porté par le chromosome sexuel X, par la partie spécifique AX, au niveau de sa partie spécifique. Au niveau de sa partie spécifique, voilà. B. Encore. Je me zèle تو. شو باش نقولوا تو؟ باش نقولوا اللي لو جين شبيه؟ Le caractère est contrôlé par un seul gène. هكا ولا؟ Donc, on va ajouter soit le couple d'allèles, soit le couple d'allèles. شو نسميوه؟ خالد. باهي خالد. شو نسميوه؟ شو تحبوا نسميوه؟ A B. وي خالد حل الميكرو متاعك. صباح الخير مدام. صباح الخير تفا خالد. الحمد لله. اي مش ناخذ الكوبل داليل نتاعنا. احنا قلنا فما absence de dominance. absence de dominance. ب شنو الكوبل داليل اللي باش ناخذوه؟ شنو نسميوه؟ لي سامبول. بي فوالا سوا لو كوبل داليل A B B A A B. اوكي كيف ب سوا لو كوبل داليل A B A B اي avec كل allèle شو يعمل؟ اي A شبيه؟ l'allèle A exprime le phénotype arrondi. Voilà. Donc l'allèle A, l'allèle qui exprime le phénotype arrondi. Et on le note
كيفاش on le note le phénotype Grand A. voilà le phénotype. اي grand A entre crochet Crochet. اي و grand B شو اسمه le phénotype qui exprime سامح لي phénotype l'allèle qui bar. exprime le phénotype le Bar. phénotype bar صحيت bar phénotype bar des yeux ou on le note au grand B le phénotype هكا ولا اي avec la relation de dominance ما ننساوهاش A avec codomine B. voilà très bien هذاك هو باهي والفينوتيب رينيفور شوش نكتبوه نكتبوه A تحبوا B. نكتبوه نكتبوه بي ولا تحبوا نكتبوه ار السامبل اللي باش ناخذوه باش نتفاهموا فيه في الواحد كامل في الاكزرسيس كامل ها دونك ناخذ ورقه اخرى دونك entre crochet مثلا je note R شي مثل ذاك le phénotype شكون yeux réniforme voilà باهي شنو نعملوا توا شنو نعملوا مالا توا مادام يا اخي هذاك اللي نكتبوه لو كوبل داليل مش نحطوه في الانتربريتاسيون نجم نحطوه في الاناليز. بالطبيعه ما نحناش واش نخدموا في الاناليز يا اخي كي خدمنا احنا في الكور الاناليز مش تعمل الجينوتيب والفينوتيب ما كيفاش تعمل الجينوتيب وانت ما تحطش لي زلال نتاعك لي زلال هذيك حاجه دو باز لازمك تحطها باهي هاي وين نمشيو تو باش نعملوا تو نتعداو ليش مش نعملوا تو باش نرجعوا لي بارون باش نرجعوا لي بارون شبيهم لي بارون femelle aux yeux ما فيقوا لي شويه غينيفورم. اي femelle aux yeux uniformes ما تدخليش ها نورمالمون مش تكون معناتها فما كونيكسيون بيناتنا مش انا نحكي وانتم تسمعوا كهو واضح هاي باهي نرجع الكروازمون نتاعي احنا ناخذ الفيميل نتاعي دونك لي بارون من العليا يا خالد مش نكتب femelle aux yeux réuniformes. فوالا مانيش نكتب تو فما en toutes lettres فما فوالا yeux uniformes كي تقول yeux uniformes مش نكتب فينوتيب فهمت ايوا كتبنا احنا قبل فوالا استنى نفسخ بربي لحظة بربي باهي جو نوت phénotype هنا phénotype des parents شبيه الفيميل yeux uniformes grand air كروازي مع شكون صحيت mâle aux yeux arrondis. مال فوالا yeux كيفاش نحط grand A هذا phénotype شنو نكتب اللوطة génotype type des parents DP باهي كيفاش يكون الجينوتيب XA XB. فوالا صحيت femelle معناتها عندها la paire de chromosomes sexuels XX وهي رينيفورم معناها A B chromosome porte A chromosome porte B واضح باهي شنو آخر croisé والمال XA Y. المال شبيه XA Y. صحيت عنده la paire de chromosomes XY et il est arrondi معناتها على la partie على X على la partie spécifique à X عنده l'allèle grand A اي تو تسمى الحكايه كملت باهي خلينا نشوفوا حد اخر يا خالد اقعد معانا نشوفوا حد اخر يحب يشارك باهي فرح وينك يا فرح حل الميكرو يا فرح فرح عيسى حل الميكرو فرح صباح الخير يا فرح سافا هاي اوكي عرفت كيفاش تدخل فرح اي اوكي باهي هاي قاعده تبع فينا ما هاي تو شو نكملوا شو يعطيونا لي بارون هذوما باغ ميوز باش نعملوا الليغامات صحيح باش يعطيونا لي غامات كي سون ابلو ا ان كروموزوم باهي لا فاميل قداش تعطينا من غامات يلا فرح 2 gamètes 50% XA و 50% XB bien bien XA
باش يعطيني المال 100% XA. عليه والإيجريك وين مشيت؟ هاي ما عشتكش اللي بها لا لا. يفيق شوية فرح مازلت كي قمت باهي شو يعطيون هذوما تو يا فرح؟ يلا يا فرح نستنى فيك راني. باش نعملوا لي شيكي. L'échiquier, tableau de rencontre des gamètes. مشيت تلقاو par fécondation. La fécondation معناها باش يتلقاو au hasard هذوما les gamètes. باش يعطيونا une descendance هكا ولا؟ Une descendance ترجع تولي diploïde. Descendance سامحني diploïde. Un deuxième. باش نعرف الديسوندونس نتاعي نعمل l'échiquier. L'échiquier. باهي échiquier. l'échiquier اش باش نحط فيه يا فرح؟ لي جامات مال ولي قولي يا جامات فرح شو فيمال. نحط؟ صحيت بدنا نعمل تابلو نحطو هنا جامات مال وهنا جامات فيمال. سامحني جامات فمال. لي جامات فمال نتاعي شكون هما؟ اكس اكس ا واكس بي. اكس بي. واللي جامات مال شكون هما؟ اكس ا واكس والايغريك. صحيت اكس ا والايغريك واضح. هاي باش يتلاقاو وزار هذا باش يتلاقى مع هذا شنو باش يعطي؟ اكس ا اكس ا اللي هو فينوتيب اروندي. باهي خلينا نكتبوا لي جينوتيب خاطر من بعد باش نبدل الكولور باش نكتب الفينوتيب. وهذا شنو باش يعطي؟ اكس ا على اكس بي. وي وهذا شنو باش يعطي؟ اكس ا على ايغريك. وهذا شنو باش يعطي؟ اكس بي على ايغريك. اكس بي على انجريك. نسكر التابلو نتاعي. فوالا هذا التابلو نتاعنا. ناخذ لون اخر باش نكتب الفينوتيب بلون اخر. الفينوتيب الاولاني شنو باش يكون؟ فيميل اروندي. اروندي و سي اون فيميل بيان. وفيميل غينيفور. صح صحيح فيميل رينيفور. باهي وهذا مال اروندي. مال اروندي. اروندي ومال ومال زيوبار. ولا صحيت معناتها اونتو قداش؟ لي فيميل قداش؟ انكار فيميل 50%. اروندي انكار 50%. La descendance hétérogène اي متكونة formée de نرجع للستار de قداش؟ لي فيميل 50% هكا ولا؟ 50%. اي باهي 50% فيميل. اي 50% فيميل ولي فيميل يتقسموا انكار encore اروندي وانكار ريني فور رينيفور. 25% صحيت. وش عندنا اخر 25% مال 50% اروندي. اي ايوه 25% مال بار. بي. فوالا باهي سي كلير. وي باهي يظهر لي احنا تراه نرجعوا للكيستيون قعدنا نخدموا سي بون. نرجعوا بربي لي لونسي. قال لي مدام الانتربريتاسيون كروموزوميك ايواش فينا نخدموا ما تعدينا في الكيستيون الثاني. وينو خالد؟ وينك يا خالد؟ تسمع فيا؟ هاي نسمع فيك. الميكرو يا هاي تسمع فيا. دونك ريت خالد معناتها انت عندك الحق في اللي قلته كي قال لنا فات الانتربريتاسيون كروموزوميك يا خالد. انت مقبلي سالتني قلت لي اش قلت لي؟ عاود لي بربي. قلت لك مش نعملوها في الانتربريتاسيون الكوبل داليل اللي باش تحطوه. اي انتربريتاسيون كروموزوميك. شو يقصد بها كروموزوميك؟ معناتها مش تحكي على لي جين على الجينوتيب كل كروموزوم مش فيه. معناتها كلمتك مقبلي اللي قلتها لي على الكوبل داليل هذه في كيسيون 2 فهمت. واحنا دخلنا في الكيسيون الاولى معناتها خدمنا الكيسيون الاولى ودخلنا في الكيسيون الثانيه. معناتها الكيسيون الثانيه منين مش تبدا؟
puisque مش نحكيو على معناتها les chromosomes مش فيهم les génotypes مش فيهم. question ثانية باش تبدا من هنا. من هنا صحيت. خاطر puisque قال لك عمل لي l'interprétation chromosomique مش تحكي les chromosomes تاعك qu'est-ce qu'ils portent comme allèle معناتها باش تحكي على les génotypes et puisque باش تحكي على les génotypes لازم tu poses le couple d'allèles نتاعك وتبدا تخدم voilà c'est la question 2 exactement. ما نشوفوا question 3 تو. ويني question 3 اش قال لنا؟ شكون يقرا لنا؟ شكون يحب يقرا؟ خالد اقرا به. Les drosophiles Les obtenus drosophiles. ont été utilisés pour réaliser plusieurs croisements. Le tableau ci-après représente les résultats de 3 de ces croisements. Voilà. Voilà. معناتها les drosophiles اللي تحصلنا عليهم هنا هذوما. les drosophiles اللي تحصلنا عليهم لهنا. استعملناهم باش نعمل plusieurs croisements. Les croisements sont résumés في التابلو اللي عطاهولنا. نرجعوا للتابلو اللي عطاهولنا. باهي. فما عملنا 3 croisements. نبداو بالأولاني. اقرا يا خالد. Premier croisement. Résultat des mâles aux yeux arrondis et des femelles aux yeux réniformes. Ouais. Deuxième croisement. Les résultats des femelles aux yeux réniformes et d'autres aux yeux barrés, des mâles aux yeux arrondis et d'autres aux yeux barrés. Ouais. Troisième croisement. Des femelles aux yeux arrondis et d'autres aux yeux réniformes, des mâles aux yeux arrondis et d'autres aux yeux barrés. Barré. Vous m'inquiétez bien barré. Barré. Voilà. باهي. Voilà, هذوما تو لي croisements قال لنا كما قلت لك les drosophiles obtenus استعملناهم باش نعملوا plusieurs croisements. والتابلو فيه les résultats de 3 de ces croisements. عطاك les résultats نتاع كل croisement. والسؤال شنو هو السؤال؟ قال لنا يا خالد préciser. ماهيش قدامي الورقة معنا. حطيت لكم على l'écran. على l'écran ما تشوفهاش؟ لا مازالت ما وصلتليش يظهر. Préciser les génotypes et les phénotypes. ممكن فما هاي ما نشوف فيها vu par le public. دخلت لكم ممكن دخلت لكم روتار. نقرا السؤال مالا. قال لنا préciser le génotype et les génotypes et les phénotypes des individus croisés. Hein? Dans chaque cas, justifiez votre réponse en faisant les cosmiques de chaque croisement. تسمع فيها؟ معناها شو مطلوب منا؟ مش نحدوا في كل كا 3 croisements. في كل croisement وبيان سور كيفاش مش تقول جينوتيب وفينوتيب هكا. tu dois justifier ta باهي هاي معناها من الاول باش تعطي لي بارون. نرجع الكروازمون نتاعنا لو شو عملنا؟ ما نعرفش شو عملنا. دو فاسون شو عطانا؟ Des mâles aux yeux arrondis ou des femelles aux yeux arrondis. Voilà. معناتها الكروازمون وقع بين بشكون وشكون؟ باش يعطينا des mâles aux yeux arrondis, aux yeux réniformes. Des femelles aux yeux arrondis et des mâles aux yeux barres. Voilà. باش يظهر كاركتير جديد فينوتيب جديد اللي هو رينيفورم. واضح بالضبط. مالا ناخذ ورقة جديدة ونكتب الكروازمون نتاعي. C'est la troisième question هذه. Troisième question. Et premier croisement. Croisement l'autre.
خليو لي نونسي قدامكم لي ريزولتا نتاع لي كروزمون قدامكم باش تفهموا دو كوا il s'agit. دونك شنو عملنا؟ باش ناخذوا مال كيف نوا؟ بارون مش يكون لي بارون باش يكون مال بار خالد aux yeux bar بار صحيت مع فميل aux yeux arrondi arrondi باهي نكتب لي جينوتيب صحيح جينوتيب نتاع هذوما باهي يا خالد باش نعطي كلمه لحد اخر تو بربي خلي باهي. كل واحد يشارك اقعد معانا باهي تراه شكون فرح وينك يا فرح مش عيسى يا فرح حل الميكرو متاعك فرح وينك حل الميكرو يا فرح وينك حل الميكرو باخي فرح عسى مدام وينك سي بون انا حليت حليت عايش بنتي باهي مدام هاني مانيش فاهمه حتى شيء تو دوبا دخلت ما تو دوبا دخلت ما لازم كنتش تعاود لنا معانا شويه الاولى ما كنتش معاكم مش نعاود لكم يا فرح مش نعاود لكم الاول بكل اش عملتوا انتوما من الاول يا فرح عليه ما كنتوش من الاول معانا عليه مدام كي خاطر بدل ما نزلناش ندخلوا برشا ما نزلناش ندخلوا قاعدين نحكيو على الجروب وتوا بعثت لنا ياسمين اللين توا دوبا بدينا حلينا شو يا فرح مش نعاود لكم فيت تعرفي عليه خاطر انا تو في البلاتفورم نخدم ورايا شكون مش يسجل راهو فهمت معناتها انا بدايتي مربوطه بوقت مانيش في داري وحدي قاعده فهمت هكاك كي نضل في الدار ما يقلقنيش مي في الوقت واحد في جرة واحد كل واحد مش يسجل فهمت باهي باش نعاود لكم فيت في واللي ما تبعش كيف راح يتبع باش ما نعاودوش مره اخرى نضيعوا الوقت اوكي باهي فرح عنا ميرسي معاك ما غير مزياش بنتي ما يقلقنيش راهو باهي نرجعوا لينونسي قال لنا باهي تبع معايا من الكوريجي نقول لك اش قال لنا في الكوريجي في الاكزرسيس قال لنا اون كروزي دي دروزوفيل فيميل aux yeux رينيفور مع دي مال aux yeux arrondis عينيهم دورين عطاتنا ديسوندونس اك تشوفيها قدامك قاعده تشوف ولا في l'affichage. Voilà, des femelles, des mâles, des femelles aux yeux réuniformes, femelles aux yeux arrondis, mâles aux yeux arrondis, mâles aux yeux beige. Ben, قال لنا analyser les résultats et tirer des conclusions. في l'analyse اش نعملوا؟ D'abord نشوفوا le caractère les parents croisés ils diffèrent par un seul caractère il y a forme des yeux معناش حاجة أخرى يحكي كان على شكل العينين دونك احنا في الكام تاع مونو إبريديزم داكوغ؟ حاجة أخرى فما نوفو فينوتيب ظهر نون بارونتال لي بارون فما الفميل غينيفورم وفما المال زيو اروندي وتلاحظ اللي في الديسوندونس فما حاجة جديدة ظهرت اللي هما لي زيو رينيفورم شكل عينيهم شكل غا كعبة الكلوة فهمت اش معناتها معناتها فما اون ريلاسيون دو كودومينونس داكوغ اوسي تشوف اللي في الديسوندونس عندك دي مال اي دي فميل الفينوتيب نتاعهم يختلف حسب السكس فميل زيو اروندي مال زيو اروندي فهمت فميل زيو رينيفور مال زيو رينيفور مال زيو اروندي معناتها فما ريبارتيسيون دي فينوتيب سولون لو سكس اش معناتها معناتها سي لي او سكس لكن كي تقول لي او سكس اما ا اكس او ا اي سنا نجزمو هنا اللي لي اي اكس اللي ريديتي هذه والا لي اي يغريك ماناش نقعدوا نعملوا في دي زيبوتيز من هنا نجمو نجزمو خاطر هو كي نعملوا دي زيبوتيز في الانتربريتاسيون هذيك احنا تو اناليز من هنا اون بو ترونشي شوف لي مال في اش عندك في الديسوندونس عندك 94 مال زيو اروندي وعندك 94 مال زيو بار ولي بارون كيف هما يو اروندي كان جين لي اي يغريك معناتها لي بارون اللي عندهم زيو اروندي يعطيونا ذكور معناتها دي دروزوفيل مال كلهم اروندي كان جي لي اي يغريك مي سي با لو كا سي با لو كا معناتها ماهوش لي اي يغريك لي اي اكس معناتها اون ترونش اون ترونش فوالا. Les descendants mâles obtenus n'ont pas le même phénotype que leurs parents mâles. Le gène est porté par le chromosome sexuel X au niveau de sa partie spécifique. Donc, quelle est l'analyse ou la conclusion? La question Fénia, faites l'interprétation chromosomique. L'interprétation chromosomique, معناتها مش تحدد لي جينوتيب وتخدم لي جاميت وكل الخدمة اللي نخدموها الكل. معناتها
معناتها tu dois poser ton couple d'allèles. مش تكتب الكوبل داليل نتاعك شكون باش تخدم. Voilà, puisque femme a absence de dominance, les deux lettres مش يكونوا majuscules. Le couple d'allèles est grand A, grand P. Grand A exprime le phénotype yeux arrondi, on le note grand A entre crochets, et grand B l'allèle qui exprime le phénotype yeux barres, on le note grand B, avec grand A égale grand B. واضح. وتخدم الفينوتيب نتاعك. Voilà, les parents تعاود تدخل les parents. نعم نعم جينوتيب كيفاش تولي هنا اللي فوالا هاني باش كيف نقول لك. فيها باهي الفينوتيب قلنا الفيميل yeux uniformes البارون تو رجعنا للبارون الاولانيين بالكل. لا فيميل aux yeux uniformes et le mâle aux yeux arrondis. الجينوتيب صحيت. لا فيميل اش عندها كوم كروموزوم سيكسويل؟ عندها لا بير دو كروموزوم اكس اكس، دونك تكتب اكس اكس. وهي اش عندها؟ ما هو فما رينيفور اش معناتها؟ فما ابسونس دو دومينونس بين الا والبي. Donc c'est A, B. A domine B. Chromosome porte grand B. B. D'accord? Oui, d'accord. Ok. Et le mâle, عنده comme paire de chromosomes sexuels XY. عنده X sur Y. Et il porte وعنده yeux A sur Y. صحيت. والباقي خدمة تولي une fois وصلت ليتاب هذا الكل يولي ما في حتى شيء. فهمت؟ طلعنا من بعد من الكروازمون طلعنا اللي لا ديسوندونس كيما اللي عطاها لنا هو في الديبي نتاع لينونسي، في لينونسي نتاع الاكزرسيس. معناتها خدمتنا مريقله. في كيسيون الثالث تو عطانا دي كروازمون ولي ريزولتا نتاعهم وقال لنا مش تخرجوا لي بارون كروازي، في كل مره مش تخرج لي بارون كروازي. الكروازمون الاول لكن قال لك حاجه، لي كروازمون هذو منين خذيناهم؟ لي بارون اللي مره معناها في الكروازمون الاول خذينا دو بارون، في الكروازمون الثاني خذينا دو بارون اخرين ما نعرفش شنو هما، في الكروازمون الثالث زاد خذينا دي زوتر بارون. لي بارون منين خذيناهم؟ خذيناهم من الريزولتا اللي تحصلنا عليه هذايا تاع لي شيكي. صحيح تريد هذايا خذيناهم من هنا ما نعرفوش شنو هما، لكن انت مش تحدد انا هما في السؤال الثالث حسب كل كروازمون. به نرجع كروازمون الاولاني عطانا دي مال aux yeux arrondis et des femelles aux yeux uniformes. معناتها صار بينه شكون وشكون الكروازمون؟ شكون هما لي بارون؟ خالد قال لنا البارون المال هو الباغ والفميل هي الأروندي. هذا ايش قال لنا خالد؟ قال لنا المال هو البار والفميل هو الأروندي. علاش لازم ناخذوهم دو فينوتيب مختلفين بار وأروندي؟ خاطر مش يظهروا فيه خاطر مش يظهروا دايرين فار. فهمت ولا اي؟ يا مش نكتب لي جامات نتاعهم باغميوس مش يعطيك لي جامات ان هذاش مش يعطي. سامحني ما كتبناش لي جينوتيب. جينوتيب قبل ما كتبناش لي جينوتيب. اكتب لي جينوتيب من الاول تولي لي اكس بي هذا اكس بي والاخرى اكس فوالا ايغريك والاخرى اكس ا سوغ اكس ا دونك 50% وغاديك 100%. صحيح. اكس ا 100%. دونك باش يتلاقاو هذوما صحيت لور دو لا فيكونداسيون هذوما باش يتلاقاو يعطيونا ديسوندونس. لازمنا نلقاوها كيما عطاها في الكروازمون ديسوندونس دي نلقاو الريزولتا اللي هو عطاها لنا اكزاكتومون. هذاك اللي نحبوا نوصلوا له احنا لازم نلقاو اللي عطاوه لنا. باهي خلينا نحط هنا الفميل خاطر البارتي صغيره. واش هنا اش عندنا؟ اكس بي ا 100% وغاديك اكس بي وايغريك. وايغريك هذا جامات مال هذا جامات فميل. باهي دونك هذا اش يعطينا؟ اكس ا سور اكس بي اللي هو ا سور ايغريك الاخرى و اكس ا سور ايغريك اللي هو مال اروندي. هكاك ولا عطانا ولا هكاك؟ سي بون نتاع مريقل. فوالا لي بارون هو حاجته باش تحدد له شكون هما لي بارون. هذوكم لي بارون. داكوغ نتعداو للكروازمون الثاني. هاي باش نعطي كلمه لحد ياخذ فرح. هاي شكون يحب يجاوب؟
وين شكون يحب يجاوب؟ باهي بربي فما إيناس. ويني إيناس؟ إيناس عبد اللاوي. إيناس ويني إيناس؟ يا إيناس ما لقيتهاش. إيناس لحظة خلينا نشوفها. إيناس وينك يا إيناس؟ حل الميكرو متاعك. هاي حل الميكرو متاعك يا بنتي. صباح الخير حل الميكرو مدام. متاعك. صباح الخير مدام. عندك مشكلة في الفينوتيب انترميديير؟ اي خاطر في الاكزرسيس الفينوتيب انترميديال هو الزيوبا. ماهوش انترميديير، ماهوش هذاك الزيوباغ. انت رينيفورم. انت فهمت شو معناتها بار ورينيفورم ارونديا؟ اي هما اللي هذاك فوق فينوتيب حسب. جديد ظهر. اسمعني يا ايناس، اللي ظهر في الديسوندونس هذاك فينوتيب جديد. فهمت؟ ديفيرون دي بارون. معناتها يبين لك اللي فما فميك ريلاسيون دو d'absence de dominance خاطر كي ظهر لقيت فينوتيب انه جديد. لي بارون عندنا رينيفور، عندنا اروندي وعندنا اي رينيفورم، وبعدين في اي ديسوندون فينوتيب جديد هو البار. اي جديد. اي هو يعني البار. اي الانترميديال مي مش بار. معناتها، مش معناتها هذاك الانترميديير. فهمتك. مش معناتها هذاك الانترميديير. صحيح ظهر فينوتيب جديد، هذاك ظهر فينوتيب جديد يبين لك اللي فيها ابسونس دو دومينانس. فهمت. اما مش معناها هو الانترميديير. الانترميديير بين لاروندي والبار اللي هو الرينيفور. يعيش فهمت؟ بالله. اوكي فما اي حتى مشكل. فهمت. ما انا نواصلوا. هاو لا بروف هوني اللي انا تو كنت نقول فيه مش يتاكد في لي كروازمون اللي نخدموا فيهم تو ثلاثه. فهمت؟ اي خاطر ريزولتا لقيناهم صحاح. اكزاكتومون. وزاد اكزاكتومون باش تبع تو تراه باش يتاكد 100%. باهي شهد. نعم يا شهد. شهد حل الميكرو نتاعك. شهد. شهد صباح الخير. نحاولوا ما نضيعوش الوقت عايش ولادي. شهد. باهي نتعديو. اوكي. شكون مش ياخذ كلمه؟ خلينا نكمل. هاي كروازمون الثاني. كروازمون الثاني نرجعوا. صار بينه شكون ما نعرفوش بينه شكون. المهم مش يعطينا. كروازمون ثاني كي صار مش يعطينا des femelles aux yeux uniformes et d'autres aux yeux barres. هكا ولا؟ وي. وشنو يخطر؟ et des mâles aux yeux arrondis et d'autres aux yeux barres. هنا فما كل شيء. هنا فما كل شيء. معناتها les parents شكون هما les parents؟ Normalement, les parents ont des yeux bas. البارون باغ. صحيت. البارون باغ والفمال. صحيت. لي بارون باغ والفمال. رينيفورم. صحيت يا خالد. والفمال غينيفورم خاطر باش تلقى هناك كل شيء. فهمت؟ بين خلينا نكتب. قلت لي شكون كان يتكلم؟ ايناس. وي. باهي شقولنا يا ايناس؟ البارون كيف نوما؟ مال. قلت لي؟ مال deux yeux bas. صحيت. خلينا نكتب الفينوتيب نتاع. والفمال كيف نيا؟ ريني فور. الجينوتيب نتاع سي بارون سميناهم بيبري. جينوتيب دو بيبري. XB sur Y. سامحوني بربي فما برشا أسئلة. سامحوني باش ناقف شوية. فما برشا أسئلة. خلينا نجاوب الساعة. لحظة تو نرجع. يوسف وينو يوسف؟ بربي حاولوا تتبعوا خاطر يوسف السؤال اللي يسأل فيه تو جاوبته تو على إيناس. يا يوسف بربي تبعوا شوية. صباح الخير يا يوسف. حل الميكرو نتاعك. يوسف صباح الخير يوسف. حل الميكرو.
بخير صباح مدام. الخير يا يوسف. يوسف سألتني سؤال، كنت تو نفس السؤال سألته لي إيناس عبد اللاوي وجاوبتها. قالت لي كيفاش عرفنا اللي الفارم رينيفورم هو الانترميديير. كيفاش عرفنا؟ انا سمعتني كنت نجاوب فيها ولا يوسف؟ اي مدام ما فهمتكش. ما فهمتنيش. باهي ما فهمتش، قل لي بالضبط ما فهمتش. احنا عملنا فهمتني الكروزمون. فما كا دو كودومينونس ولا اي كودومينونس. كي تقول كودومينونس اش معناتها؟ معناتها عندنا 25 اللي هذيك اللي معناتها فما في الكروزمون عندنا بارونتال وواحد جديد فينوتيب. معناتها لي بارون عندهم فينوتيب معين رينيفورم اللي هما واروندي، وبعد في لي ديسوندونس ظهرت حاجه جديده. شنو هي الحاجه اللي ظهرت جديده؟ الزيو بار لا سامحني، لي بارون مش لي بارون دو ديبار رينيفورم. واغوندي. نرجع لl'exercice. Les parents de départ réniforme ou arrondi. Voilà. وفي الديسندانس ظهر فينوتيب جديد. un nouveau phénotype ماهوش parental. اللي هو شنو؟ بار. بار. اش معناتها هنا؟ شنو هي النتيجة الكونكلوزيون نخرجوا بها؟ اي يتكلم يوسف. نعرفش شنو هي مدام. اللي فما absence de dominance. اي مو قلنا لي كو دومينونس. اي اكزاكتومون فما كودومينونس. باهي كي تقول كودومينونس معناتها لي دوز allèles s'expriment de la même façon. اللي احنا سميناهم جرون A وجرون B. ما باش يبقى نحدوا انا هو الفينوتيب انترميديير. بي مدام علاش خدينا ما خديناش الاير في الكوب دالير. ما تنجمش تاخذ اير خاطر انت تو يلزمك تعرف انا هو الانترميديير. انت تو يلزمك تعرف انا هو الفينوتيب انترميديير باش تعرف كيفاش باش تخدم. كان خديت اير مش يكون الانترميديير شنو؟ ماهيش تطلع خدمتها من قبيلك. اي مش تطلع خاطر الانترميديير ايش معناتها؟ بين البينين في الشكل، بين البينين عين مدوره وعين على شكل خط. مش تعطي كي يتلاقاو مع بعضها مش تعطيه عين لا هي مدوره ولا هي على شكل خط بار. معناتها رينيفورم هذاك هو الانترميديير. معناتها مدام باللوجيك خاطر عندنا تصوير قدامنا. اي بالطبيعه ما نقولوش عطاك تصاور. باهي مدام ميرسي. فهمت فوالا. وانت ياخذ ديجا انت قلت لي خدمتها بالطريقه الاخرى ما توصلك حتى نتيجه خاطر غلط. باهي مدام خدمتها ميرسي. بالطريقه الاخرى. اي خدمت طيب الكوب دالير غونيفورم وبار وما توصليش زاد. ما توصلكش. اي ما توصلكش. فوالا. باهي ما انا نرجع للواحد نتاعنا. فين وصلنا؟ دوزيام كروزمون. قلنا دوزيام كروزمون. شكون كان يتكلم؟ ايناس كانت وي تتكلم. أيوة باهي مدام. كمل يا ايناس. نكملوا الجينوتيب. يلا عيش بنتي. إكس بي على إجريج باهي إكس أ سور إكس بي. صحيت. باهي شو يعطيونا هذوما يا ايناس؟ لي جاميت يعطيونا لي يعطونا جامات 50% qui sont haploïdes إكس par بي anéose. Oui. لحظة عيش بنتي. اي 50% إكس وين بي و إيكريك؟ 50% إجريج. صحيت. وهذه نتاع الفمال شو لي تعطي؟ فيميل يعطونا 50% إكس أ 50% إكس بي. يا هذوما باش يصير لهم؟ باش يتلقاو نشيكي بالفيكونداسيون. باش بفيكونداسيون. يعطيونا ديسوندونس. احنا تو بالخدمة نتاعنا هذه كاني صحيحة. سامحني كاني صحيحة يلزم اللي نلقاوه يكون كما اللي عطاهونا في التابلو. باهي ما نعملوا لي شيكي. خلينا نشوف واش باش يعطينا. هاي مش يكفيني. باهي نحاول يكفيني. باهي مش مشكلة. لا مش ناخذ الملوطة، مش ناخذ ورقة جديدة خير. باهي خلينا نخدم هنا. باهي خلي فرد ورقة.
اش فما يا ايناس؟ نحطوا لي جاميت فيميل لي جاميت مال صحيت. ونعملوا لي راكونتو. باهي فمال المال دابا عندنا اكس بي والايكغيك والفمال عندنا بيسكو هي X A رينيفورم X B معناتها عندها اكس ا اكس بي. فوالا هاي نبداو يا ايناس. X B الاول sur شي X عندي A ا سور اكس بي والثاني اكس X بي B sur سور X اكس B بي. تو بعد نرجعوا لي فينوتيب. هنا اكس ا X سور A sur ايكغيك. Y هنا اكس بي سور sur ايكغيك. Y الاولاني فينوتيب نتاعو شنو؟ اكس ا سور اكس بي. l'uniforme R صحيت. فمال رينيفورم اكس بي سور اكس بي فمال bar بار. اكس ا سور ايكغيك مال mal arrondi و اكس بي سور ايكغيك mal bar صحيت. معناتها تراخا نشوفوا عطانا 25% فمال رينيفورم 25% مال femelle bar 25% mâle arrondi 25% mâle bar. Est-ce que qui m'a conforme avec le résultat du tableau. voilà خلينا نضبطوا عليه هو كونفورم اكزاكتومون على كل شيء بالضبط. معناتها اكزاكتومون لي بارون هذوك هما. يعطيك الصحة يا ايناس. باهي نتعداو الكروازمون الثالث. كروازمون الثالث اش قال لنا؟ نقرا troisième croisement صار بين ما نعرفش شكون وشكون de façon اللي عطانا des femelles aux yeux arrondis et d'autres aux yeux uniformes et des mâles aux yeux arrondis et d'autres aux yeux bars. حتى هنا فما كل شيء. فهمت لي فينوتيب الكل موجودين. معناتها لي بارونش مش يكونوا. حد آخر باش يعطينا كلمة. يوسف لي بارونش مش يكونوا زعما. البير دو زيو اروندي والمير الفيميل دو زيو رينيفورم. باهي صحيت يا يوسف ما نقولوش بير ومير عايش ولدي هذاك خليه للسكس للسبيس هيومان صحيت. باهي خلينا ناخذ القبيضة. عاود لي يوسف اش قلت؟ نقرا troisième croisement. نعم ما سمعتش. المال يوسف المال aux yeux arrondis. صحيت. خلينا ناخذ بارون ساميو بو سكوند 2 المال شو يكون؟ مال X اروندي A Y والفميل اي تو نكتبوهم بعد جينوتيب. والفميل كيف نية؟ رينيفورم. اش قلت لي الفميل؟ باهي خلينا نشوفوا يعطينا شي هذايا. باهي جينوتيب جينوتيب عمل عليا جينوتيب يلا يوسف. X A Y X A sur Y اكس ا سور اكس اكس ا اي و X A sur X B. يلا باهي يلا ما تضيعش وقت يوسف. بارميوس شو يعطينا؟ Les gamètes à un chromosome عندنا 50% X A 50% Y وفي الفيميل 50% X A و 50% X B. اكس ا 50% والاخر والجاميت الاخر فيه اكس بي 50%. هذوما مش يتلاقاو وزعوا في لوغدو على فيكونداسيون باش يعطيونا الديسوندونس نتاعنا وان شاء الله خدمتنا توصلنا للصحيح. نتاعو نشوفوا والديسوندونس هي ديبلويد. دونك جو دريس لي شيكي باهي باش يكفيني باش نخدم لهنا. فوالا باهي اوكي نحط لي جاميت مال لي جاميت فمال المال عنا الاكس ا والايكغيك والفمال عنا اكس بي اكس ا. فوالا اكس بي اكس ا اكس بي. باهي نبدا الاولى اكس ا سور اكس ا هكا ولا الثانيه يلا يوسف اكس ا سور اكس بي ايكغيك غادي اكس بي سور اكس ا وبعد اكس ا سور ايكغيك. عندك مشكله نتاع كونيكسيون.
Voilà. Mais, narjo, XA sur XA, c'est une femelle qui finit aux yeux arrondis. XA sur XB, c'est une femelle aux yeux Uniforme. Mais XA sur Y, c'est un mâle aux yeux Arrondi. XB sur Y, c'est un mâle aux yeux Barre. barre. Mais, et ta barre chez la tahone, tu شوفوا les lancers d'accord. Oui. Exactement. Voilà. واضح. باهي. وين يا رانيا وين؟ مال أروندي في مال أوكي. بيان. يعطيك الصحة رانيا. هذاك هو. باهي. Voilà, هذه l'exercice 2 متاعنا. On passe l'autre exercice. مادام باش نحطوا دي ديسوندونس hétérogènes ونقولوا pourcentage قداش عندنا مال وفيميل ودو كيل فينوتيب. معناتها هنا في الكون عندك الحق. اوكي باش نكمل. باهي دونك ديسوندونس اكزاكتومون دونك ديسوندونس شعطانا هنا كيف hétérogène. 25% مال الفينوتيب صحيت. الفينوتيب هنا ديسوندونس حتى في الكروزمون اللي قبل نكتبوا هكا ديسوندونس hétérogène formé de قداش phénotype yeux barres 25% مال 25% femelle صحيح 25% مال et femelle سامحني et 25% مال والphénotype barre قداش 25% مال والphénotype réniforme قداش 25% femelle صحيح. Voilà. Voilà. C'est clair? Oui. حتى في نفس الطريقة في الفينوتيب اللي قبله الكروزمون اللي قبله هذايا باهي. نعديو للي بعد l'exercice suivant. ناخذ l'exercice suivant. Exercice 2. Exercice 2 يلا شكون مش نبدلو تو بربي رانيا تحب على حاجة؟ وينك يا رانيا؟ صباح خير. رانيا صباح خير. صباح خير مدام. صباح شنو حوالك؟ عايش الحمد بنتي؟ لله عايشك مش تحب تسألني حاجة رانيا؟ ليلي خاطر قاعدة نجاوب من ذاك. تحب تسألني حاجة رانيا؟ ليلي مدام. هاي ليه شفتهم يعطيك الصحة. إجاباتك صحاح يا رانيا أنا نشوف فيهم قدامي. باهي هاي مالا أقرأ أنا يا رانيا l'exercice 2. Ok. Chez le petit pois, les graines peuvent être vertes ou jaunes. On croise entre elles deux graines jaunes notées P1 et P2. On obtient une génération nommée F1 composée de graines toutes jaunes. Peut-on appliquer la première loi de Mendel? Expliquez votre réponse. Dans ces conditions, expliquez. Et on va noter. Mais, je les petits pois, je mets les graines. واحنا شو عملنا؟ On a croisé. شو عملنا يا رانيا؟ On croise اقرا يا رانيا. On croise نعاودو نقرا. Entre elles. On croise entre elles. رانيا ولا؟ أي مدام juste تسمعوا فيا انتوما ولا؟ أي مدام سافا. رانيا. أي مدام نسمع فيك. عندك مشكلة بتاع كونيكسيون رانيا. سكيل باغي مدام. شكون؟ مدام تسمع فيا. مدام تسمع فيا. خذي الكلمة رانيا ترى. مدام تسمع فيا. اي صوتك مقطع، مرة نسمعك مرة ما نسمعكش. ترى احكي شوي. On croise entre elles deux graines jaunes notées P1 et P2. نسمع فيك تو يلا.
On obtient une génération nommée F1 composée de graines toutes jaunes. اي فوالا معناتها خدينا باهي خلينا نكتبوا مال الكروازمون بتاعنا قبل ما نقدموه باهي باش اصحابك ما يتخلوذوش يفهموا دو كوا يساجي مال هذا ليكزارسيس 2 ليكزارسيس 2 خدينا لي بارون عندنا بي 1 كروازي مع بي 2 بي 1 كيف نوما De phénotype jaune. كيف نوما يا رانيا De phénotype jaune. مع graine jaune هكا ولا شعطانا عطانا une variété كلهم jaune. اي 100% graine jaune فوالا كلهم jaune exactement باهي وش قال لنا السؤال نرجعوا مالا اش قال لنا السؤال Peut-on appliquer la première loi de Mendel dans ces conditions? اي Madame, les variétés croisées sont de même phénotype. Donc, on ne peut appliquer que la première loi de Mendel. ما فهمتكش معناتها les variétés croisées اللي sont de même phénotype. Jaune. Oui. Donc, on doit appliquer la première loi de Mendel. On doit. وهو عطاها لك ساعة، اش معناتها on doit؟ هو عطاك نتيجة. Est-ce qu'on peut ولا on ne peut pas؟ Est-ce que la loi de Mendel s'applique لهنا؟ On peut, oui. Pas du tout. كيفاش؟ هي وقت مندل ساعة على شنو تنص؟ سامحني madame, on ne peut pas appliquer la première loi de Mendel. Exactement. باهي فكرني ساعة la première loi de Mendel شو تقول؟ La F1. باهي اقعد معانا يا رانيا وتبع معانا. معتلة ويني مرة؟ l'uniformité de la F1. مرة وينك؟ يا مرة وينك؟ Oui, madame. La première loi احنا تو قاعدين نبدل اللوا الأولى. La première loi de Mendel هي la loi de l'uniformité de la F1. La loi de l'uniformité de la F1. باهي هنا نجموا نطبقوها ولا؟ نجموا نطبقوها ولا؟ La loi de l'uniformité de la F1. ليه مدام؟ نو. علاش يا مرام؟ خاطر مادام عندنا دو فينوتيب جون، يعني كان جا عندنا مثلا فيغ والجون وطلعت لنا جون وقتها نجموا نحكي. في لي بارون تحكي. وي مدام. Très bien. يعطيك الصحة يا مرام. Exactement. يا رانيا و les autres, la première loi de Mendel s'applique. وهي c'est l'uniformité de la F1. La F1 تكون كلها homogène, كلها كيف. وقت اللي les parents croisés diffèrent par un seul caractère héréditaire وما عندهمش نفس الفينوتيب. وما همش de la même variété. Mais هنا ils sont de la même variété. كان جاو les parents graines jaunes مع graines vertes تعطيونا 100% jaune وقتها la loi de Mendel تطبق. فهمت؟ هي صحيح يونيفورم مي مش في لي كونديسيون هذو. يردوا بالكم كيفاش تحضروا دروسكم. دونك شنو باش نقولوا في البوتي تا dans ces conditions on ne peut pas appliquer la première loi de Mendel. On ne peut pas appliquer la première loi de Mendel. Et on vous demande de justifier, puisque les variétés croisées sont de même phénotype. Ça, sont de même phénotype, puisque les variétés croisées sont de même phénotype. صحيت. مدام. نعم. مدام يعني لهنا هي اصلا ماهيش الكاب تاع مونو ابغيزيز. ماهيش مونو؟ مانا شنو هي يا مارا؟
استنى مادام خلينا نجاوب بالسؤال نعم. مادام مش يعني في المونو لازم les parents se diffèrent par un seul caractère. اي مادام لهنا عندنا exactement. معناتها les parents عندهم même phénotype. اي Oui, madame, c'est bon. لكن انت كروازمون سامحني يا مرا، انت دوري كروازمون احنا نخدموا على الجلبانه البتي بوا جلبانه ودي كروازمون نجموا نعملوا قداش من كروازمون، لكن لي بارون دو ديبار ريتو في الاكزرسيس اللي قبل اي مدام ريت قداش خدمنا من كروازمون هما كلهم راهم في كل كروازمون عنده دي بارون مي لي بارون دو ديبار ما عطانيش هنا مثلا لي بارون دو ديبار، عطانا كروازمون من لي كروازمون ديزون من 100 كروازمون نجمو نخدموه، وبالطبيعه ديما في الاولانيين مش ساميهم دي بارون هو فهمتك مدام. احنا نخدمو كان في المونوبريديزم سنا ماناش نخدمو في حتى شيء اخر. باهي طول بالك تو نشوف بشويه بشويه. باهي كيسيون ثانيه اقرا لنا، شكون يقرا لنا؟ بدنا نكمل. اي شكون قاعد يتكلم بربي؟ هنا رانيا مدام. رانيا كمل يا رانيا. Quelle hypothèse proposez-vous à partir de l'analyse de ce croisement? فوالا مي الكروازمون هذايا اللي كنا نخدموا فيه تو الاولاني كيف تحصلنا عليه جون مع جون يعطيك 100% جون، شنو نجمو نقولوا؟ مدام نجم نقولوا que les graines jaunes sont des variétés pures. Voilà, c'est une hypothèse فرضية. Très bien. Donc فرضية اللي نجمو نحطوها اللي هما de variété pure. Donc hypothèse, je note petit b. L'hypothèse متاعي hypothèse. Donc نجم نقول اللي les graines jaunes sont des variétés pures. واضح؟ باهي خاطر جون مع جون كروازي جون كروازي مع جون يعطيك جون، وهي ايبوتيز باش تطبق يلزمها شنو باش تكون صحيحه؟ باش تكون صحيحه شنو خالد؟ باش تكون صحيحه شو يلزمنا نعملو خالد؟ On doit réaliser d'autres croisements sur plusieurs générations successives. صحيت هذاك هو sur plusieurs générations successives تقعد ديما تعطيك ديما 100% جون. فوالا باهي يلا نتعداو كون يحب يشارك. كيسيون من بعد. On isole. باهي شاهد وين؟ شاهد خذ الكلمة يلا. شاهد qu'est-ce qu'on a fait يا شاهد؟ وين يا شاهد؟ يا شاهد حل الميكرو متاعك. صباح الخير مدام. أيه نو صباح الخير مدام. وي باخي اوكي نمشيو كيسيون ثانية. باهي On isole à partir de la F1 de graines notées N1 et N2 et on réalise les croisements suivants. Premier croisement. La graine N1 donne par autofécondation N1 fois N1 une génération notée F2 formée de graines toutes jaunes. Deuxième croisement, la graine N2 donne par autofécondation une génération notée F2 qui comprend 55 graines vertes et 158 graines jaunes. Quelle conclusion tirez-vous à partir de l'analyse de deux? Oui. Ben.
Mais là, je parle de on isole à partir de la F1 deux graines notées N1 et N2. Et on réalise les croisements suivants. Ben, croisement loul fait le premier croisement je suis. Deux graines ou عطاتنا 100% jaune. Voilà, خلينا graine N1 وعملنا لها autofécondation N1 مع N1 شعطاتنا une génération G2 formée de graines toutes jaunes. وقال لنا quelle conclusion tirez-vous à partir de l'analyse. باهي من الكروازمون الاولاني شنو نجم نقولوا؟ البورتي نتاع ال NA. لي غرين N1 صحيت. باهي مالا نرجع لهنا خلينا نكتب الكروازمون الاول نتاعي ساعه. باهي nous sommes في الدوزيام كيسيون. Deuxième question. Et le premier croisement. Donc, le premier croisement, je crois, a donné 100% jaune. NA fois N2 fois NA. Fois N1 des graines de même phénotype. De même phénotype. On peut donc déduire la pureté des graines. Donc, déduire, ça hit. Que les graines N1 sont de champ des variétés neptétoma pures. N1 sont des variétés pures. Ben, خلينا le croisement, le deuxième croisement. Le deuxième croisement شعملنا خدينا la graine N2. توجبنا N2 أخرى. Voilà. وش عطاتنا N2 par autofécondation N2 مع N2 عطاتنا F génération ثانية F prime 2 منش متكونة من 55 graines vertes 55 graines و 158 graines jaunes. jaune. Voilà. وش قال لنا هو؟ قال لنا quelle conclusion pouvez-vous tirer de l'analyse de ces croisements? On va analyser ce croisement. Donc, كاين نكتب الكروازمون تاعي N2 graine N2 croisé مع graine N2. اش عطاني؟ عطاني F prime 2 مناش متكونة 55 graine كيف نوما 158 graines كيف نوما jaune. jaune و 55 verte 55 verte باهي اي اش نقولوا هنا on va analyser شو نقولوا لا F2 كيف هي hétérogène. hétérogène صحيت رانيا صحيت لا F2 est hétérogène. Mais شو نقولوا le deuxième croisement عطانا a donné une F2 hétérogène. Ben, كان عطانا hétérogène, ça montre l'apparition de quoi? D'un nouveau phénotype. Voilà, qui montre l'apparition d'un nouveau phénotype. Elle est au phénotype Verte, non parentale. ناحية phénotype d'un nouveau phénotype graine verte مش مع les parents graine verte non parentale
قول قايل منين جاي الفير هذايا؟ شو معناتها؟ phénotype معناها récessif. زوز قد بعضها. على برشا حاجات نجمو نخرجوها من هنا، برشا حاجات. نبداو بشويه بشويه باش ما ندخلوش بعضكم. كان الاف 2 hétérogène. معناتها les parents هذوما الجرين ان 2 اللي on les a croisés مع les graines N2 اللي عملنا لهم autofécondation بينات بعضهم، راهم ماهمش دو فاريتي. Ce sont des hybrides. صحيت. donc les graines N2 ne sont pas de variété pure. خاطر شو اسمها ماهيش hétérogène la descendance، ماهيش homogène سامحني. elles sont une graine. Elles sont des شنو؟ Des hybrides. صحيت. N2 des hybrides. تو N1 race pure variété pure N2 des hybrides ما تنساوهمش. باهي. باش نجمو نستخرجوا آخر. قلنا الفير ظهر. يا أخي ظهر منين هبط؟ Dominance absolue. مدام أول حاجة les proportions ساعة. صحيت. هي قلنا برشا حاجات طولوا واحدة بالكم انكار بشوية بشوية. وأخرى تروكا. صحيت. لي بروبورسيون زاد يدلونا على حاجة. بروبورسيون هذا ان كار 55 à peu près le 1 quart هذايا à peu près à peu près le 1 quart ايه و 158 à peu près le 3 quart. ديما 3 quart نتاع شنو نتحصلوا عليه في الاف 2 نتاع الدومي Dominant. نو هكا فوالا. والفير مانا شو هو نقول؟ صحيت. F2 est constitué de شنو؟ graine verte. قداش؟ مدام نعملوا 55 على pourcentage. 213 صحيت. على 213 300 قداش جيت العمرة؟ 25,8 مدام. Très bien. C'est à peu près 25% اللي كنا نحكيو فيه من قبيلي. والآخرين البورسنتاج دي جرين جا 158 sur 213,60. صحيت. égale 158 sur 213 à total fois 100 égale 74,2. صحيت. C'est à peu près 75%. Les proportions correspondent à quoi? Un quart, trois quarts. Voilà. Monohybridisme autosomal avec dominance exclusive. صحيت. بالضبط. Donc, ces résultats correspondent aux proportions. Mais les proportions, donc, il faut 1 quart, 3 quarts. C'est un cas chinois. Monohybridisme autosomal. C'est un cas de monohybridisme autosomal. Avec Dominance. Dominance absolue. Voilà. Mais là, le phénotype graine, le phénotype récessif. Le verte. Ben, le phénotype graine verte. هو phénotype récessif. Elle est أقل proportion. والphénotype graine jaune هو phénotype dominant. Voilà. هكا ولا؟ فاهمين؟ باهي؟ Oui, madame. هاي نرجع مالا. هذه conclusion.
قال لنا انتربريتي. مادام نجموش نقولوا دوزيام لوا. نعم دوزيام. نجموش نقولوا اللي هو دوزيام لوا دو مانديل. فين هذا؟ وشنو هي دوزيام لوا؟ نو هنا باش تحكي على دوزيام لوا يا شهد. مادام نفس لي بروبورسيون. لا دوزيام لوا دو مانديل مش ما تحكيش على لي بروبورسيون. لا دوزيام لوا دو مانديل تحكي على بيورتي دي غاميت. فهمتك. هنا مازلنا ما حكيناش، من بعد باش نحكيو على لي غاميت في السؤال اللي بعده جو بونس. ترى خلينا نشوف السؤال اللي بعده. troisièmement interpréter les résultats des croisements précédents. فوالا كي تقول interpréter les résultats اش معناتها؟ نحطوا الكوبل دلال نتاعنا واش نخدموا لي جينوتيب تاع كل croisement des croisements précédents الكل. داكور؟ هاي خلينا نبداو. وي هاي نتعدي. troisièmement ناخذ ورقة جديدة. troisièmement باهي premier croisement شنو هو؟ N1 fois N1 عطاونا 100%. صحيت هذاك هو premier croisement. premier croisement N1 مع N1. فوالا لا خلينا نحاول نقسم هكايا. وهذا دوزيام كروازمون. دوزيام كروازمون بين شكون وشكون؟ بين ال N1 وال N2 وال F2. ال N2 وال N2. باهي هاي premier croisement يلا les phénotypes. phénotype كيف نوع؟ جون هكا ولا؟ سامحوني صح احنا كي بدينا نخدموا حتى حد لا فيقنا بحاجه يا الاولاد. هاي شي زمان ساعه ما حطيناش مادام صحيت وينكم؟ انا نسيت وانتم نسيتوا زاده. يلزمنا الساعه نحطوا سوا لو كوبل دلال اللي باش نخدموا بيه شنو نسميوه؟ يلا قولوا لي. J allèle qui détermine le phénotype jaune. Grand G, petit v. Grand J, petit v. هكا ولا؟ صحيت. Grand G l'allèle qui détermine le phénotype graine jaune. Voilà. هاي والآخر. Petit v détermine les graines vertes. باهي. مو قاعد يتكلم بربي. يوسف قدي. وي. باهي خاطر الليسته طويله قدامي وما نجمش نحلها الكل. يلزمني بس هو تعرفتوا يوسف. هاي باهي يوسف كمل معايا. و بوتي في قلنا l'allèle qui détermine le phénotype graine verte. Voilà. صحيت. avec يلزمك تكتب la relation de dominance شنو؟ avec J supérieur à V. صحيت. وبعد نمشيو لي كروازمون تاعنا. فوالا هاي ماهوش يسمع فيا يوسف. مدام سمح لي كونيكسيون قصت لي. اش يعطينا هذا؟ جينوتيب. جينوتيب تاع لي غرين دو J sur J. G sur grand G. خاطر قلنا دو فاريتي بور لي غاميت مش يكونوا ديسكوند كلها homogène J sur J. سامحني grand G sur grand G 100%. 100% وكلهم دي فينوتيب جون. أو شقينا كيكة في الليل ولا؟ وي اكزاكتومون قينا. نتعداو للثاني. كروازمون ثاني شقلنا لي غرين ان دو شبيهم؟ hétérogène. Grand J sur petit v.
hybride. يا مرام كيفاش قلنا لي غرين ان دو سون هيبريد باهي باش نكتب في دابور الفينوتيب نتاعهم جون الزوز مرام مرام باهي هيبريد باش نكتب الجينوتيب نتاعها Grand J sur petit v. صحيت باهي باش يعطينا هذا يوسف Par méiose des gamètes à un chromosome. يوسف باش يعطيونا Des gamètes. Gamète porte l'allèle grand G, hein, gamète porte l'allèle petit v. 50%, 50%. Kif l'autre individu. 50% G, 50% V. Voilà. Le gamète l'air porte l'allèle petit v, 50%. Oui, donc je me suis amené. Par fécondation, On va finir par un tableau de fécondation. croisement. Sahit. On dresse notre tableau, descendance qui est de nouveau haploïde. Et tableau. Gamète mâle. V ou G. Gamète mâle. Mais. Les proportions 50%, 50%. Il y a Chiatina, grand G sur grand G. Phénotype grand G. B. Où est fini? Grand G sur petit V. Phénotype G. Oui, petit V. Grand G, s'arrête. Oui, va. Grand G sur petit V. Phénotype G. Où le khréni? V sur V, phénotype V. صحيت. باهي نكتب هنا مثال شا دونك دي hétérogène formé de قداش 3 quarts de phénotype G et 1 quart de phénotype V. شنو de phénotype G. Grand G petit v. Voilà. Le phénotype vert. Voilà. C'est clair? باهي يتماشى هذا مع الدوني متاعنا ولا ايه؟ اي مدام. Exactement. باهي نتعداو مالا. Question 4. Proposer une expérience permettant d'identifier parmi les graines jaunes obtenues dans le deuxième croisement celles qui sont de variété pure. باهي نعاود نقرا مش نسمع فيك بالكداية يا يوسف عندك ريزو خايب كونيكسيون خايبة. Proposer une expérience permettant d'identifier parmi les graines jaunes obtenues dans le deuxième croisement celles qui sont de variété pure. Celles qui sont de variété pure. Madame, je test cross. Les graines jaunes, elles sont de variété pure. Test cross. Ça, un test cross. تعملوا بين شكون وشكون؟ بين l'individu attesté مع un individu de génotype homogène d'allèle récessif. اي ما مش تعمل فوالا باهي اي اكزاكتومون يعني باش نطرحوها. نعم مدام. مدام ما سمعتكش. يا يوسف اش معناتها؟ كيما قلت il faut réaliser des croisements tests avec des مانيش graines نسمع vertes. فيك مليح يوسف. لي زوتر كاين نعملوا كروزمون مع قال لنا باش نتاكدوا اللي لي graines obtenues في deuxième croisement parmi les graines jaunes. مانيش نسمع فيك مليح يوسف عندك مشكلة كونيكسيون.
ايه مادام دي كروزمون تبعوني بين مليح. قال لنا اي صحيت. يحكي هنا على الدوزيام كروزمون اللي تحصلنا عليه اللي كنا نخدموا فيه هذايا، او تشوفوا فيه قدامكم سو دوزيام كروزمون. قال لنا كيفاش نتاكدوا اللي لي غرين جون سون دو فاريتي بور. هكا ولا لازمنا نعملوا تيست كروس بين شكون وشكون. هما الجون ريت، هما الجون كلهم عندهم فينوتيب دومينون. هكا ولا ناخذوا الفي سور في ديك عنا ريسيسيف. اي تفهمنا فيها مش يقع مع الريسيسيف، مع الهوموزيغوت ريسيسيف، مش يقع مع الهوموزيغوت ريسيسيف. هكا ولا ايه ما كنش قاعدين تسمعوا فيها برشا. نرجع الكروزمون تاعي. احنا عندنا 3 جون 3 كار جون. ما قلنا 75% ولا 3 كار فينوتيب جون و1 كار فينوتيب فيغ. باهي في لي فينوتيب جون هذوما، في لي 3 كار فينوتيب جون فما يتقسموا ان دومي شنو إبريد. شنو بور. اي احنا نحبوا نعرفوا انا هي الفاريتي بور. انت تو ما تعرفوا، انت تراه جون من برا معناتها tu نعملوا dois دو كا، poser les deux cas. مرة غرين دو فيغيتي بور ومرة هذاك غرين اللي دو إبريد. حتى تقولوا لي وتعاودوا مع هذاك متاكدين منه ونتعداوه نتجاوزوه. لازم tu dois traiter les deux cas. tu traites un seul cas غلط. on doit traiter les deux cas. صح مرة. باهي شكون هما les deux cas مرة؟ يلا ما مع premier donc مش يكون ناخذوا الجرانجي سور جرانجي. كيفاش ناخذوا هنا؟ غرين دو فيغيتي بور الترتيب نتاعو كيف هو؟ جون غرانجي سور غرانجي. تسمعوا فيا ولا مرام؟ رانيا مدام مش مرام. يا مرام مشكلة في الكونيكسيون. تسمع فيا مرام؟ تسمع فيا رانيا كل مدام. جون سور جون مع بوتي في سور بوتي في. نعم مدام تقصد رانيا ولا نعم. مرام؟ تقصد رانيا ولا مرام مدام؟ أنا قلت راني مرام، قلت مش مشكلة اللي يتكلم يتفضل. أوكي. اش قالت لي مرام؟ يا مرام اش قلت لي؟ مدام أنا رانيا. باهي وين يا مرام؟ خاطر مرام تسأل فيا في حاجة وين مشيت؟ يا مرام وينك؟ يا أخي عندها مشكلة كونيكسيون زعما. مدام يظهر لي الكونيكسيون من عندك أنت، خاطر احنا قاعدين نسمعوا معناها يظهر لي مريقلة مدام. انتوما الكل ريقلة مدام. شو نقول لك انا مانيش عارفة. ممكن هنا برشا معناتها برشا يسجلوا في البيرو الكونيكسيون طايحة. باش قلت لي مرام سؤالك شنو هو؟ اها سي بون. باهي شو يعطينا من هذا؟ يعطينا ليغامات. يعطينا 100% جي و 100% في. هاي خاطرو ساهل. صحيت جرانجي سور بوتي في. وكيف نوما فينوتيب نتاعهم جون. واضح؟ الدوزيام كا فينوتيب جي فوا في. بالطبيعة بين شكون وشكون باش نعملو؟ جي فوا في زيد. اي اما جينوتيب نتاع جي بتولي جي سور في. توازي مع في. صحيت. باش ناخدو تو الفينوتيب جون باش ناخدوه دومينون هيبريد. grand G sur petit v croisé مع petit v sur petit v. واضح؟
هذا جينوتيب. باهي باش تعطيني 50%. هذايا التستور، هذا التستور هوموزيغوت ريسيسيف. فوالا هذا التستور نتاعنا. واضح؟ ديما تستور هوموزيغوت ريسيسيف. هوموزيغوت ريسيسيف. اش تعطيني هنا؟ 50% G و 50% V و 100% V. نعملو تابلو. أي مدام. شنو 100% V؟ تعطيناش 100% V. تعطيناش. أنا نعمل ميوزيان، أنا نعمل لي جامات. ما تعطيناش. دونك لي جامات هذا ايش يعطينا؟ 50% J 50% V. Voilà. Les gamètes هذوما. Et l'autre individu testeur باش يعطينا كان petit v. باهي هذوما تو باش يتلاقاو lors de la fécondation. باش يعطيوك الديسcendance نتاعك. الديسcendance نتاعك on va dresser l'échiquier. باهي l'échiquier اش فيه l'échiquier؟ اش عندنا؟ petit G, سامحني grand G, petit V. هكا ولا؟ تفهمينا؟ Donc, ils se rencontrent les gamètes, grand petit V, deux phénotypes jaunes, ou les petit V sur petit V, phénotype vert. قداش؟ 50% jaune. 50% هذوك les résultats d'un test cross. واضح؟ هكا ولا؟ مه ريت هو اش قال لنا؟ قال لنا احنا باش نتاكدوا نرجع للسؤال نتاعنا. Proposer une expérience permettant d'identifier parmi les graines jaunes obtenues dans le deuxième croisement celles qui sont de variété pure. Donc, il faut réaliser des croisements tests avec les graines vertes. وهذاك اش عملنا احنا. وقتها نعرفوا اين هما اللي عندهم les graines jaunes اللي هما de variété pure. Donc, je vais نقولوا هنا. Donc, on doit réaliser, voilà, on a réalisé donc, on doit réaliser des croisements tests avec les graines vertes pour vérifier la pureté des graines jaunes obtenues normalement ولا هنا نقولوا on a réalisé. Voilà. معناتها من الكروازمون اللي باش تعملوا من لي تيست كروس اللي من لي كروازمون تيست اللي باش تعملهم من الريزولتا تعرف اين هي الجرين جون دو فاريتي بور. كان لقيت 100% كلهم جون راهي هذيك الجون اللي خديتها دو فاريتي بور. وكان في الريزولتا نتاع لقيت موتي دو شاك فينوتيب معناتها الجرين جون اللي خديتها راهي ابريد ماهيش راس بور. فوالا. clair d'accord ولا؟ تفهمينا؟ Est-ce qu'on est d'accord? B. Ok.
تكونوا استفدتوا من الحصة إن شاء الله. باهي عندكم شي حاجة تحبوا تسألوها؟ بتاع 5 minutes. شكون يحب يسأل حاجة؟ مدام بربي باش نسألك أبروبو sinon on va quitter ها. شكون يحب يسأل حاجة؟ نعم. شكون عنده سؤال؟ اللي عنده سؤال يتفضل. خالد وي. أي تفضل يا خالد. مدام دوفوار باش يكون صافي أبار المونو هيبريديزم شنو؟ وينك؟ هذا تو خالتي سيونس. أي يوسف الدوفوار قلنا البراساج ولا البراساج انتر وانترا فهمت. عاودوا زيدوا خدموا ما نكونش مريقلين فيه بالكدا. وانت بالطبيعه كي تقول براساج هذاك ميوس سي لا ميوس. أي اش باش يكون يا خالد؟ انا نرجع شو انتي ونشوف خاطر احنا مع جروب كملت الجيستيون تسمع فيها، ومع ان اوتر جروب ما كملتش الديجيستيون. انت فين جروب خالد؟ كملناها احنا نورمالمون. انتم ما كملتوها، اصحابكم الاخرين ما كملوهاش. فهمت. استنى نشوف وقتاش نرجعوا ونشوفوا القرارات الجديده شنية فهمت. ما نجمش انا ماذا بيا راني كملت الديجيستيون مع الجروب الاخر ونعطيكم زيد الديجيستيون ندخلوا في الدوفوار ديجيستيون. فهمت. طبيعة الديجيستيون مش تكون فك البراك والكوسيام ولا مونو هيبريديزم شو في فورم ديكزيرسيس هو ولا براساج. فهمت. مدام ما انا مانيش عارفه كيفاش. سنة شويه نشوفوا القرارات الجديده شنية وكي نرجع نعملوا شيء ان شاء الله. مي نعملوا في كل الحالات دوفوار. فهمت. اسمعني خالد واصحاب خالد معناتها تلامذتي في كل الحالات حسب رايي انا نعملوها الدوفوار باهي ليكم باش تراجعوا وتزيدوا تحضروا وتتمكنوا من لي بارتي هذوما. ديما نقول لكم راهم يفيدوكم برشا العام الجاي. حتى كان الوزاره انا قلت لك انا ما نعرفش القرارات، حتى كان الوزاره نحات دوفوار خلات دوفوار دو كونترول برك. فهمت. احنا ديجا عملنا واحد هكا ولا حتى كان حطت دوفوار دو كونترول برك ونحات الثاني. انا باش نعمل لكم دوفوار ثاني وتوا نشوف كيفاش نتصرف. فهمت. خاطر برشا في الدوفوار الاولاني ما مشاوش، الدوفوار اللي فات برشا ما مشاوش. دونك نخدموا دوفوار اخر وتوا نشوف كيفاش نتصرفوا. وكان معناتها القرارات يبقى مانتوني الدوفوار الثاني ولا مريقله الامور. اما ليسونسيال اخدموا راهو نورمالمون باش نخدموا ماناش نرقدوا. خاطر باش نقعدوا نرجعوا لقرايتنا ماناش نقعدوا باش نتعداو معناها من هنا للصيف الطويل. باش نرجعوا لقرايتنا وباش نعملوا باك اش اسمه سومين بلوكي. فما رجوع للقرايه مش ما فماش ما يمشي يكون كل شيء روتاردي وكها. فهمتوا. معناتها ne relâchez pas ما تترخاوش وترقدوا تشبعوا بالنوم. هذاك اش نحب نقوله. سي بون مدام سي بون. وي شهد. نعم يا شهد. بلاك الاكزرسيس لول اللي عملناه على الواحد الفينوتيب كيفاش ماهوش هو الباء. احنا ديما نمشيو باللوجيك كيفاش باش نعرفوا احنا شكون الانترميديير. الانترميديير بالفورم يا شهد. بالفورم نعرفوها اللي هو الرينيفورم بيني ما ينجمش واحد بارو مع رينيفورم باش يعطيك مدور معناتها باش تعمل شرير ما ينجمش. فهمت. كيما مثلا اي انت تو ديجا كنت تسمع في شو اسمه يوسف قدي قال لي مادام قال خدمت عملت مع مع البار ومع الاراندي وما تعطوش نفس الواحد نتيجه. عندها خدم الخدمه تقول تقول خدم الاكزرسيس 3 فوا كل مره خدمه بطريقه. الطريقه الاولى ما وصلتوش، الطريقه الثانيه ما وصلتوش، واللي وصله هو كونه الرينيفورم هو الانترميديير حسب الشكل. فوالا فهمت. اي مدام باهي وي تفضل. شكون؟ رانيا مدام. شكون؟ رانيا تفضلي. رانيا نكمل معك يا رانيا.
مدام بلي عندي question à part. Madame تقول لك dans le cas de monohybridisme avec codominance le croisement entre des hybrides donne أين مدام كي جيت نخدم معناها في الكوريكسيون لقيتها ليش نسمع فيك بالكدا يا رانيا؟ تسمع فيها مدام توا؟ رانيا يا رانيا وينك؟ مدام تسمع فيها؟ تراه تتكلم. تسمع فيها مدام؟ تتكلم يا رانيا. مدام تسمع نسمع فيها؟ كلمة نسمع كلمة والباقي كل ما نسمعه رانيا. رانيا. مدام خاطرين نسمع فيك. اكزرسيس تعطلت فيها. أيوة مدام لي صحابي قالوا لي مشكلة. كسيان. أي. شبيه تراها تكلم نسمعكش. Dans le cas de monohybridisme avec codominance. Codominance. Le croisement entre des hybrides donne. هنا في الcorrection madame قيتها une descendance hétérogène comportant les proportions phénotypiques 1/2 ما فهمتش علاش مدام. لا غلط. هذيك علاش مدام خاطر ما نعرفش انا حطيتها une descendance اللي جاوبتها انا مدام une descendance hétérogène comportant يا رانيا. اي مدام effectivement خاطر انا كي رجعت للكور وقارنتها مع الكور لقيتها غلطه. هذيك علاش سالتك مدام. comportant شنو اللي محطوطه في الكوريكسيون. قلت لي 1/2 اي 1/2 لا entre les hybrides يا رانيا الكروازمون. اي مدام entre les hybrides لا entre les hybrides يعطيك des proportions 1/2 1 quart 1 quart. حتى انا مدام كي خدمتها لقيتها هكيكا اما في الكوريكسيون هذه الجمله اللي لقيتها. اي شبيه واحد منزله كوريكسيون يا ولادي اعرفوا منين تخدموا. منين خدمت انتي؟ مدام سيري قديمه نتاع شكون معناها؟ الله اعلم. يا اخي واحد منزل هو يا رانيا يا اخي انتي توي عايش بنتي اختاني ما نحبش نحكي اون ديريكت. عارفوا كيفاش تخدموا كهو لي باراسكولير ولي سيري ولي زيكزيرسيس تنجم تلقى حاجات انت ضايعه ماكش متمكن من معلوماتك صحيحه ولا غلطه وتلقى المعلومه مش صحيحه وتكمل تخوض في بعضك. فهمت؟ ابعثوا لي صوروا لي الكيسي هذايا على الجروب وحطوا على الجروب. غلط اللي تحكيت فيه. فهمت؟ غلط. باهي مالا ان شاء الله نقول لكم بون كوراج وشيء طيبه وباي باي. باي باي. سلامه. سلامه.